بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. يا جماعة، عشان شنو الصورة بقى تكون واضحة نحن في المؤتمر الوطني يا جماعة، في ناس سمعناهم قال يطيحوا بالحكومة. كويس. عشان كمان يا جماعة الصورة تبقى تكون واضحة. الحكومة دي إن بقيت دار تقلعها بالضراع، الحكومة دي دارها ضراعا قوي. أي زول يا جماعة يلعب بقيده. هسه يا اخواننا الانتخابات دي هذه جات، ونحن في المؤتمر الوطني جهزناكم في الانتخابات دي. بعدين يا جماعة نحن وديناكم البشير. ها يا جماعة، عشان بعدين نحن كنت نجي 2015 ما تقولوا فاجأتونا. وانا علي الطلاق في المؤتمر الوطني ده والله سبحانه وتعالى يعلم نحن ما عارفين شنو المفاجئكم. عشان انا الصورة تبقى واضحة. الحكومة دي قلع بالضراع ده ضراعا قوي. ارعى بقيدك وفي مكان عيدتك، وما تجي لك حكران زولا تاني، واللي بتجي محل زولا تاني لا بديك بيستيكولا لا بديك كوباية شاي بلبن.